عم السلام عليكم، نرجع لكم بهذا الفرخ حسون البوري. ها عيني، طبعا هذا الفرخ ياكل كابوس يتلزق بيه ما ادري شنو. سمعوا البصمة. الو، راح اطلع هسه يا جماعة، خليها فد شوية، بعد شوية من نرجع نسويها. شو تقول؟ الله شاهد، هنا واحد قادر ما مجبور احلف. هنا راد اسوي له جهازه، الله شاهد، هنا راد اسوي له جهازه. قلت له من نطلع فد شوية راح اطلع يا جماعة، فد شوية اسويها. السمعة الثانية. بس انتبه على التصوير، اول بداية طلع اسمه هيك، اول بداية قبل لا افتح قبل لا افتح تصوير، انا افتح تصوير مو انت تفتح تصوير. عيدوا البصمة خاف تتأكدون حتى. بس انتبه على التصوير، اول بداية طلع اسمه هيك، اول بداية قبل لا افتح تصوير. قبل لا افتح تصوير، يعني هو دز لي قال لي كابوس افتح تصوير بس لا تطلع اسمه. حق هذا الله بكت راد يزور على هذا حيدر، على من؟ على حيدر. انا ما ادري بالولد، ما سامع صوته. قال لي كابوس لا تطلع اسمه، راح وافتح له التصوير راح نلعب. الولد حكى وهاي بس ما اعرف صوته، انا كنت والتصوير هو ناصر وانا الحكم بيه. خوش حكي وما بيه شيء البصمة. قلت له قبل لا شو اسمه، طلع اسمه قبل لا افتح تصوير. من فتح التصوير تمام. هاي الثالثة اسمعوا. بس انتبه على هسه الكورة راح لك التصوير انت تنشره. اوكي، هو التصوير 13 دقيقة صح؟ هنا قال لك ابو ستة من كمشنا رابط انا وياك كنت ولاي سكران طنيا خلانا نشره. قلت له اوكي ما يخالف راح ادز لك اياه. والدليل هو شلون تلقون دليل؟ تروحون على قناة ولاي السكران، انطيته انا التصوير مالتي المنشور، انتبهوا على التصوير مالتي اني انطيت التولاي، انا بقيت فاتح التصوير كان بين رابط انا وياه وهو، وتولاي كضه ونشره. بعد التلفزيون ابن الكعبة شو انت كلنا طالبها من عنده، وانا تعرفون كل احزاب القديم انحذف راح. فمرة راح قام يطلع بصمات وما ادري شنو هاي، ما بين شي البصمات اسمعوهن. الو، راح اطلع هسه يا جماعة، خليها فد شوية، بعد شوية من نرجع نسويها. شو تقول؟ هاي فوق ما اسوي له جهازه. بس انتبه على التصوير، اول بداية طلع اسمه هيك، اول بداية قبل لا افتح تصوير. قبل لا انا افتح تصوير ابن التنيج، يعني ما بيها شيء. بقى ما تزور على العالم بوقتها جانا حيدر، قلت له والله ما ادري، اعتقد له طلع اسمه وذبيت له بصمة. وهاي بوقتها انت ما رضيت، قلت له دز التصوير، دزك اياه، بعدين انت دزيناه تولا وتولا نشره، وتروحون على القناة مال تولا تلقوها. يا ابن الكعبة عن امك ابو ليش ما تاكل.